أول مرة تستورد الجزائر عجول يعني حية بلحمها وشحمها وروحها، وتذبحها في الجزائر، طبعا على سنة الله ورسوله، طبعا الشريعة الإسلامية. إذن رانا فرحانين ونشكر الحكومة ونشكر السيد الرئيس ونشكر القيادة الحكيمة، وتحيا الجزائر وتحيا تبون وتحيا الثورة الزراعية وتحيا الثورة الصناعية والثورة الثقافية وتحيا الجيش وتحيا دولتنا اللي جابوا لنا العجول باش ناكلوا اللحم. الحمد لله، يعني والله العظيم، والله العظيم وصلت بينا يعني درجة هم يبكي وهم يضحك، يعني وصلت بينا ونفرحوا كي يجيبوا لنا شويه لحم نفرحوا. اللحوم الحمراء اللي هي حق من حقوق المواطن، نعم حق من حقوق المواطن انه ياكل مليح، انه يعالج مليح، انه يقرا مليح، انه يتمتع في بلاده من خيرات بلاده. والشعب مشتاق ياكل اللحم ولا يشم اللحم، مشتاق ياكل الدجاج، مشتاق ياكل حتى يعني كما يقول لك الناس les abats تاع الدجاج، يعني المصارن تاع الدجاج ولا مشتاق ياكلهم.